السلام عليكم متابعي قناة أخبار النجوم، أهلا بكم. الموت يبجع الفنانة التونسية لطيفة والحزن يخيم على الجميع، إليكم التفاصيل. أعلنت الفنانة لطيفة التونسية عن حزنها الشديد لوفاة حلومة والتي وصفتها بالأخت الأكبر التي لم تلدها أمي. فقد قالت لطيفة في تدوينها لها عبر حسابها على انستغرام: دموعي تسبق قلمي، عاجزة على نعيك يا غالية. حلومة الأخت الأكبر التي لم تلدها أمي بل ربتها وحببناها كلنا، ضفرت لي شعري وأنا طفلة ووصلتني أول يوم لمدرستي. وأضافت لطيفة: كانت أول وأحلى قصة حب عرفناها مع أخي الأكبر حسن، أخي الطيب وأبويا حسن. أعزي روحي قبل أن أعزي وأعزي كل أهلي في وفاتك حلومة، لا أتخيل تونس من غيرك، أطيب أحن من عرفت بحياتي، ربي يصبرنا كلنا على غيابك.